السلام عليكم، مرحبا بكم. كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وتكونوا كاملين بخير ولا خير وما ناقصكم حتى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي نتعرفوا على اخر الاخبار اللي كاينين في ايطاليا. فبالنسبه للتاريخ ديال اليوم اللي هو 22 في شهر 9 2021، اول حاجه اللي غادي نبداو بها في هذا الفيديو غادي نهضروا على الشيك ديال الاطفال. كيف ما عارفين الشيك ديال الاطفال بداو كيستافدوا منه الاخوان والاخوات بالنسبه للناس اللي كيخدموا البارتيتا ايفا، وحتى الناس اللي اوتونومي، وحتى الناس اللي ما خداميش، وحتى الناس اللي كيستافدوا من دخل المواطنه اللي هي ريديتو دي تشيتادينانسا. هادو كاملين بداو كيستافدوا ابتداء من شهر 7. يعني بالنسبه للاخوان والاخوات في حاله اذا كانت عندك بحال هاد الحاله، يعني عندك البارتيتا ايفا ولا ما خدامش او لهادي، راه مازال الدوماندا ممكن تدفعها غادي تسالي حتى 30 في شهر 9. يعني في الاخر ديال هاد الشهر غادي تسالي الدوماندا. ودابا غادي نجيو للحاجه المهمه بالنسبه للشيك ديال الاطفال. كيف ما عارفين هاد المره ماشي كلشي اللي استافد من شيك ديال الاطفال، ولكن 2022 كلشي غادي يستافد من شيك ديال الاطفال. يعني اي واحد كما كان هنايا في ايطاليا كلشي غادي يستافد. اليوم غادي نشوفوا رئيس الحكومه الايطالي ماريو دراغي اشنو قال بالضبط، وامتى ممكن غادي نبداو ندفعوا الطلبات او الدوماندا باش نبداو نستافدوا من شيك ديال الاطفال. فبالنسبه للاخوان والاخوات اللي كيتسائلوا على الشيك ديال الاطفال، واش الا كانوا الولاد في المغرب ممكن يستافد من شيك ديال الاطفال، خاص الولاد يكونوا عايشين هنايا في ايطاليا ويكونوا كيقراو في ايطاليا عاد ممكن تستافد من شيك ديال الاطفال. والحاجه المهمه اللي غادي نهضروا عليها في هذا الفيديو غادي نهضروا على الكورسوات. كيف ما قلت لكم البارح، اليوم غادي نشوفوا الكورسو ديال الطبخ والكورسو ديال التنظيف. غادي نشارك معكم كل المعلومات حتى الرقم ديال الهاتف ديالهم بحال البارح. وضروري في هذا الفيديو ما غادي نشوفوا الحاله الوبائيه في ايطاليا، كيف غادا شحال ديال الناس اللي ماتوا، شحال تاع الناس اللي تصابوا، وشحال تاع الناس اللي تشافوا في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. اول معلومه اللي بغيت نشارك معكم في هذا الفيديو، ابتداء من 1 في شهر 10 2021 ما غاديش يبقى البين نهائيا على حساب الانبس، غادي يبقى غير سبيد. يعني اي واحد ما عنده سبيد خاصو ضروري يمشي يصوبو، حيت ولات اي دوماندا الا بغيتي تدفعها او لا اي حاجه كيطلبوا لك سبيد. يعني البين ما غاديش يبقى ابتداء من 1 في شهر 10 2021. ودابا غادي نجيو للكورسوات. كاين كورسو ديال بوليتسيا ديال التنظيف اللي غادي تكون فيه 40 ساعه، وغادي تاخذ واحد الشهاده بانك راه عندك واحد ديبلوم او لا واحد الشهاده ديال التنظيف. فبالنسبه للقرايه امتى غادي تكون غير نهار السبت من 8:30 حتى ل 12:30. بالنسبه لهاد الكورسو امتى غادي يبدا ان شاء الله القرايه غادي تبدا نهار 25 في شهر 9 2021. يعني الناس اللي مهتمين بهذا الكورسو وباغيين يتسجلوا فيه خاصهم يتسجلوا هاد الايام. هذا هو الرقم ديال الهاتف ديالهم. وحاجه اخرى، هاد الكورسو كيخص الناس اللي كيسكنوا في المنطقه ديال لومبارديا. فالرقم ديالهم اللي هو 03 63 30 41 09. ودابا غادي ندوزو نشوفوا الكورسو الثاني يعني ديال الحلويات اللي هو باستيتشيريا. فبالنسبه لهذا الكورسو غادي تكون فيه 50 ساعه، وغادي تكون فيه القرايه من 3 حتى الخميس. غادي تكون من 6:30 حتى ل 9:30. يعني بالنسبه لهذا الكورسو ممكن يديروا حتى الناس اللي خدامين حيت غادي يكون في الليل. فبالنسبه للرقم ديال الهاتف ديالهم كيف ديما نفس الرقم. فإلا اتصلتوا بهم خاصكم تقولوا لهم او تسولوهم على الكورسو اللي باغيين ديروا، حيت حاطين تقريبا نفس الرقم. وهذا الكورسو كيف ديما بالنسبه للناس اللي كاينين في المنطقه ديال لومبارديا. وهذا الكورسو غادي يبدا ان شاء الله ابتداء من 19 في شهر 10 2021. ولكن ضروري اتصلوا بهم الا بغيتوا تسجلوا. فبالنسبه للرقم ديال الهاتف ديالهم اللي هو 03 63 30
4109. كاينين بعض الاخوان والاخوات اللي ما كاينينش في المنطقه ديال لومبارديا ومهتمين بالكورسوات. غادي ان شاء الله غادي ندير لكم كل فيديو غادي ننزل لكم بعض الكورسوات اللي كاينين في المناطق اللي كاينين في ايطاليا، بحال مثلا نشوفوا ايميليا رومانيا، او نشوفوا المنطقه ديال بيومونتي، او نشوفوا المنطقه ديال نابولي. غادي نشوف لكم اي منطقه فيها شي كورسوات غادي نشاركها معكم، وطبيعه الحال غادي يكونوا كورسوات فابور. اما الكورسوات اللي بالفلوس راه دائما موجودين، يعني اي بلاصه مشيتي ليها خاصك غير تحط الفلوس ودير الكورسو اللي كيعجبك. اما بالنسبه للكورسوات اللي كيكونوا فابور وكتكون الدوله هي اللي دايره لهم التمويل ديالهم، فبالنسبه لهادو كيكونوا قلال وكيجيو غير مره في العام، يعني خاصك ضروري تقلب باش تلقاهم. ودابا غادي نجيو نهضروا على اسينيو اونيكو اللي هو شيك ديال الاطفال. فبالنسبه لشيك ديال الاطفال كيف ما عارفين بداو كيستافدوا منه الناس اللي دفعوا الدوماندا في شهر 7، والدوماندا غادي تسالي نهار 30 في شهر 9، يعني اللي مازال باغي يدفع مازال عندك الوقت. اما بالنسبه للاخوان والاخوات اللي ما عندهمش هاد الحالات غادي يبداو يستافدوا ان شاء الله كيف ما قال رئيس الحكومه الايطالي ماريو دراغي، قال حتى 2022 امتى غادي نبداو ندفعوا الضمانده. غادي نبداو ندفعوا الضمانده ابتداء من شهر 1. والحاجه المهمه اللي قالوا انهم غادي يتلغاو جميع المساعدات، منهم البونوس ماما، البونوس بيبي، يعني جميع المساعدات اللي كانوا كيستافدوا منه الامهات غادي يتلغاو، وغادي يبقى غير هاد الشيك ديال الاطفال. فبالنسبه للضمانده امتى غادي نبداو ندفعوها بالضبط، كتدفعها المراه ملي كدير 7 شهور في الحماله، يعني ملي كدير 7 شهور حتى كيدير الوليد 21 سنه. اما الا كانوا عندك وليدات زايدين يعني كيقراو في المدرسه عنده 18 عام 15 عام 4 سنين 5 سنين، غادي تبداي تستافدي عليه ابتداء من 2022، وغادي تدفع الضمانده ابتداء من شهر 1 ديال 2022. وكيف ما قال رئيس الحكومه الايطالي ماريو دراغي والوزيره ديال الاسره انهم بداو كيمولوا باش يقادوا هاد الامور ديال شيك ديال الاطفال ديال 2022. اما بالنسبه للاخوان والاخوات اللي بداو يستافدوا منه ابتداء من شهر 7 راه ما استافدوش على الوليد ديال 21 سنه، يعني كانت عندهم الاستفاده من 7 شهور في الحماله حتى يدير الوليد 18 سنه، ولكن ملي يدخل 2022 كلشي غادي يبقى يستافد على الوليد حتى يدير 21 سنه. ودابا غادي ندوزو نشوفوا الحاله الوبائيه في ايطاليا. فبالنسبه للعدد ديال الاصابات اليوم اللي هو 3970 واحد اللي تصاب غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه، الله يشافي جميع المرضى يا ربي امين. اما بالنسبه للعدد ديال الموتى اللي هو 67 واحد اللي مات غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه، كانت اسول هاد الناس والله يرحم جميع موتانا المسلمين. اما بالنسبه للعدد ديال الشفاء الحمد لله العدد طالع اللي هو 6850 واحد اللي تشافى غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. فالحمد لله والشكر لله في هذه الاحصائيات ديال اليوم. ومن هنا غادي نكون وصلنا نهايه الفيديو. كنشكركم على التتبع ديالكم، كنشكر اي واحد اشترك معنا في القناه، وغادي نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله غدا في فيديو جديد واخبار جديده. مع السلامه واحبكم جميعا في الله. مع السلامه.